ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا فيديو اليوم MM2 اخيرا صار بيه تحديث، حتى الشورت تغير. oh my god، okay. هذا التحديث الجديد مال الصيف حرفيا يجنن، يعني صح هاي شفتوها العام كانت بيها زحليقة، يعني كنا نزحلق، بس كانت هنا يم هذا، يم هذا المكان هذا، ونزلت سفينة صغيرة جدا. okay، وش هنا؟ خلينا نقعد نكتشف بال map. خرب، علقت. نكتشف بال map، بعدين نشوف الأسلحة. هنا أكيد أكو مكان سري نقدر نسوي بال glitch ات، يمكن، ما أظن أنه إيه، نقول هنا. okay، مثل ما تشوفون هذني تغيرن. شوفوا هذي نزلة جديدة، شوف هذي، هاي نفسها، من كلهن نفسهن. okay، بس شنو هذا؟ هنا يم ال map ات تطلع. okay، كلهن نفسهن بس غيروا هذني. طبعا هذني الأسلحة مثل ما جاي تشوفون. okay، أحب استكشف وحدي، خصوصا وتكونين أول ناس، أويلي يابا. okay، هسه نجي نشوف الأسلحة، وهسه نزلت تسريبات وهسه صار التحديث. هذني الأسلحة الوردية، هذني الأسلحة العادية. هاي ب100 مسدس، 250 سكينة، 400 شو اسمها هذي لعبة، 800 مسدس، 1200 قوة، 1600 شو اسمها، 1600 من لعبة، 2500 sharky اللي هو شو اسمه ال shark أو القرش هيجي، 3400 اللي هي شو اسمها قوة همينة، 4300 اللي هي بالون، و6000 مسدس أحمر. هنا همينة تعتبرون بدال هذني. طبعا مثل ما تشوفون هذا المسدس، إذا تذكرونه بالتحديث اللي اجى ذاك مال الصيف مالت العام، هو نفسه، بس شنو اجى؟ على شكل سكينة. هذا اجى على شكل سكينة، هسه اجى على شكل مسدس. هذا خصوصا هذين الاثنين اللي بصف المسدس اللي يقتلون. okay، وهذا التحديث والاسلحة وخلص بعد يعني. وتوني كنت اشوف بث، وبعدين جيت قلت يا MM2 صار بتحديث جديد حلو، بس شنو اول ما شفته صدمة صدمة. okay، وبس خلص الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. لا تنسون تحطون like، تشتركون بالقناة، تفعلون جرس الاشعارات حتى كل فيديو جديد انا انزله يوصل لكم. بس bye.